حبايب قلبي، ربي يسعدكم. هاي صدور الدجاج غسلتها، ممكن تقطعوها كل قطعة تصير 2، ممكن تخلوها هيك. وهي بصل أخضر كونه متوفر عندي، وهي بصل يابس وثوم، شايفين؟ وهي بندورة، وهي فليفلات حلوة حرة، هذا رومي وهذا حر، بس أنا بشيل بذوراته، أنضف وأطيب. البهارات اللي راح استخدمها حبايب قلبي، هاي ملح، وهي فلفل أسود، وهي كمون، وهي كزبرة، هاي أوريجانو ال fresh، وهي بابريكا، وهي سماق. حبايب قلبي شوفوا أنا كيف شقشقتهم، تجريح من القفا ومن الوش والقفا، شايفين؟ وهي البهارات راح اخلطها مع بعض وارش شوية عليهم، وشوية زيت زيتون، شوية زيت زيتون. شايفين بعد ما تبلته بالبهارات، جزء من البهارات وزيت زيتون، وهدول اللي هلا ححطهم على الطبخ. حبايبي حطيت زيت زيتون وقطعة زبدة، استنى الزبدة لتذوب. بدي شو بدي اعمل؟ شوي هيك خفيف، مش كتير يعني، شوي خفيف. لا بياخدوا لون من الطرفين، شيلهم. هاي البصل والثوم. ممكن تزيدوا عليهم زبدة لو تحبوا الدهون زيادة. هاي الفليفلة. والبصل الأخضر. وهاي البندورة. هاي باقي البهارات. حطيت لها شوية دبس رمان وشوية صلصة، حطيت لها شوية مي. راح احط الدجاج. شوية عسل. شايفين المنظر؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. شايفين ما أحلى المنظر؟ شايفين ما أحلى هالأكلة؟ بتاخذ العقل. رز، عملت رز أبيض ما شاء الله. شايفين ما أحلى؟ ما شاء الله. رح أقدمها بالشكل هذا، ما رح أسكبها بصحن. ولادي ما حيتغدوا هلا، عشان هيك رح نزل الفيديو. حبايب قلبي، شوفوا السلطة اللي أنا عملتها: خيار، خس، جزر، بندورة، جرجير، فجل، ولو عندي نعناع أخضر بتطلع أطيب. لسه هلا رح أتبلها السلطة.